اجا رمضان بس راح عدنا اعزاز نفقدهم، كانوا يمنا ذاك اليوم، ليش الموت يبعدهم؟ كانوا يمنا يمنا ذاك اليوم، ليش الموت يبعدهم؟ ما محتاج يا ابويا بس نريد رب اعزازنا تردهم. الله يساعدك، الله يكون بعونك. هاي كل ما محتاج بس نريد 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 والله نريد ابويا يا يابا يا ابويا رب اعزازنا يتردهم. تعودنا بشهر رمضان لو ناموا ونقعدهم. ما اخي ما اخي ما اخي ما اخي ما اخي تعودنا بشهر رمضان لو ناموا ونقعدهم، يا يما نسحر سويه ونقعد بسدهم. الله اكبر. ها ما يا ما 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 هذا رمضان مو ياكل ابوه، لا ياكل اخوها اللي فاقد له ام، اللي فاقد له ابوها. هاي اول سنه بالمقبره ينامون، ما نقدر نقعدهم يا يما. صبوا والزاد وما تعشيت، لمكان ابوي اليوم جيت، جبت الفطور قبال قعدت يا ابوي. آه يا يما يا يما يا يما يا البيت ذا ما بي ابو ما بي امان، ما بي امان، ومن تموت الوالده يموت الحنان يا يما. ويلي يا يما يا يما يا يما يا يما بويا من تموت الوالده يموت الحنان يا بويا، بلكت يمك نحصل مكان بويا يا يا بويا. انت شايف البنيه مدلله عند ابوها، البنيه حنينها، البنيه عزيزه عند ابوها. يا ابويا بناتك حيل يبكن، يريد النايك يريد النمايك، يعرف انك حنين يعاتبنك. يعرف انك حنين حنين يعاتبنك يعاتبنك، يا ابويا عندهن عزيز ويحبنك يا ابويا.